الخير. Good morning, everyone. Thank you for coming. I will be continuing the presentation in Arabic based on the request of the نقاط team. مشكورين جميعاً على حضوركم اليوم، وأشكر فريق نقاط على دعوتي لهذا المنتدى لما له أهمية كبيرة لي أنا شخصياً، بالذات العنوان اللي هو يحمله الثروة البشرية. أنا من مدرسة أن أهم أصل بالشركة هو فريق العمل، ولا يمكن أن يكون هناك إبداع على مستوى الشركة إلا بالعمل الجماعي. يعني ما نقدر ننسب إبداع لرئيس أو رئيس تنفيذي، بل للفريق جميعاً. مثل ما قال مالكوم إكس: When I is replaced with we, even illness becomes wellness. وهذا دليل على قوة العمل الجماعي. اليوم راح استعرض معاكم 4 نقاط مهمين لتمكين الثقافة الإبداعية. راح ابتدي بالثورة الصناعية الرابعة. مثل ما أنتم عارفين، الثورة الصناعية الرابعة قبلها في 3 ثورات مرينا فيها خلال التاريخ: الستيم انجن، الالكتريكال باور، الكمبيوتينج، والسمارت فونز. اليوم اللي احنا عايشينه راح اشرح لكم اياه. مكونات الثورة الرابعة شنو هي؟ تفضلوا الاخوان من ساعة قالوا الذكاء الاصطناعي، الاي او تي، سايبر سيكيورتي، 3D printing، روبوتكس. كل هذه المكونات إذا نجمعها مع بعض راح يصير عندنا أقوى تول للإبداع. ولكن في ريسك. الريسك حذر منه جون كينز 1931، اللي هو البطالة التكنولوجية، technological unemployment. هذه البطالة بسببنا إحنا، بسبب اكتشافاتنا. اكتشافاتنا مو شيء سيء، بس شلون إحنا نقدر نكيف هذه الثورة، شلون نخليها تكون مبنية على الثروة البشرية، تكون human centric. تعالوا نشوف أكبر 3 شركات في 1990 في ديترويت في أمريكا، كلها كانت لمصنعين سيارات. الماركت كاب كان 36 مليار، العائد اللي هو الريفينيو 250 مليار، وعدد الموظفين 1,200,000. اليوم أو خلينا نقول 2015 عشان أكون دقيق، 2015 سيليكون فالي شركات خدمات، أكبر 3 شركات خدمات، الماركت كاب 1 تريليون، العائد نفسه 250 مليار، ولكن عدد الموظفين 137,000. شوفوا الفرق. الجدول أو الشارت اللي موجود قدامكم يراويكم شو اللي صار. اللي صار خلال الثورات: الحرف اليدوية، زراعة، المانيفاكتشرينج قاعدة تنزل، واللي قاعد يصعد اللي هو السيرفيسز. معناته في تغيير بالتخصصات. شوفوا القطاع الحكومي في الولايات المتحدة محافظ 20% على مر تاريخ، pretty much the same. شوف الرقم اللي فوق على اليمين، مع الأسف عدد أو نسبة الموظفين في القطاع الحكومي في الكويت 92%. هذا رقم يقلقنا. احنا اليوم مو جايين بس نتكلم على المشاكل. أنا اليوم جاي أقول المشاكل وأعطي جزء من الحلول. ما عندي الحل كامل، ولكن أقول جزء من الحلول. تناقشنا على مستوى الشركة، قلنا لازم ندرب موظفينا ونعلمهم ونصرف عليهم بحيث أنه يتغير الاختصاص، يتواكب مع التغيير اللي قاعد يصير. فالنقاش اللي صار نصرف عليهم ونتعب عليهم ويتركوننا يروحون مكان ثاني، وردي لهم
أحسن من ما نقعدهم عندنا بدون ما نعلمهم ويصيرون حمل علينا. فأخذنا قرار أن نمشي على الأبروتش مال ريتشارد برانسون. شو يقول؟ يقول train people well enough to leave and treat them well enough not to. جينا بفكرة قلنا نبي ندعم المبادرين والمبدعين اللي بالشركة. جينا بمشروع اسمه زينياك. بدايته ما كانت زينياك، كانت فكرة ندعم الكل. دعينا جميع موظفينا في الشركة في 8 دول، قلنا لهم اللي عنده فكرة أو مشروع وده إنه يسويه خلي يتقدم فيه. فوجئنا بعدد كبير من الأفكار الجميلة ومبدعة. اضطرينا في البداية إن نقلل هذا العدد ونختار 5 علشان نقدر نركز وننجح بالمشروع. شنو سوينا؟ جبناهم، دعمناهم مالياً، معنوياً، إدارياً، إلين أسسوا الشركة. بالتالي استغنينا عنه كموظف نعم، بس ما زدنا البطالة. وهو لما يطلع بشركته راح يفتح فرص للشباب. اليوم نسبة البطالة للشباب مع الأسف في الكويت تقريباً 20%. هذه الشركات الحين قاعدة توظف وقاعدة تجهز نفسها، ونتأمل يوم من الأيام يكونون مع زملائهم من الشركات اللي أعتقد أكثرهم تعرفونهم هنا. تعليم. حصة تكلمت تو على التعليم، كلنا تكلمنا عن التعليم. قلنا إن يا جماعة التعليم بالكويت يقتل الإبداع. قلنا يا جماعة ضغط على الطلبة من الصبح ليل دوام، يرجعون هوم وورك ما عارفين يطلعون من جو الرسمي. المحزن إنه شوفوا ترتيب الكويت حسب تقرير الوف مال هيومن كابيتال 96 من 130. بالتعليم احنا نصرف $14,000 على الطالب، من أعلى الأرقام اللي تشوفونها كصرف. معناتها ما عندنا مشكلة فلوس الحمد لله، بس الأوتكم مالنا يفترض اللي قاعد نسويه على $3,000. معناته قاعدين نوجه التعليم بالاتجاه الخاطئ. اليوم مو كلنا لازم نكون مهندسين ولا محامين ولا أطباء، ما فيهم شيء الاختصاصات، بس صار في اكتفاء فيهم. التكنولوجيا هذه اللي دخلت علينا غيرت، نحتاج تخصصات جديدة. اليوم لو تشوفون الصين، الكل يروح الصين. ليش؟ الكل عباله أن الصين أرخص شيء. لا، الصين مو أرخص شيء. الصين فيها ميزة إن عندها السكيلز كلها. أمريكا لما تتوجه للصين تصنع مو بس لأنها رخيصة، في أماكن أرخص، بس تغطي جميع الاختصاصات. احنا اليوم بعطيكم أمثلة للاختصاصات اللي الواحد يتمنى أنه يشوفها. Data Scientist, Complex Problem Solvers, Coders. هذه الاختصاصات اللي محتاجينها في قطاع الخدمات اللي شفتوه مساعة بالشارت قاعد يطلع لفوق. أما بالنسبة للمنهج، المنهج من 10 سنوات دخلوا سيستم اللي هو الستم، منهج الستم، Science, Technology, Engineering وماث. ما في شيء، المنهج ممتاز، ولكن تغير الوضع الحين نحتاج ندخل الفن، الثقافة. Arts لما تحطها مع الستم you get the steam اللي تولد الطاقة الإبداعية. وأعتقد شوفوا الشارت اللي موجود شو يقول؟ يقول إن قمة الإبداع بالإنسان من عمر 5 سنوات إلى 14 سنة.
وإحنا مع الأسف ما قاعد نستغل قمة الإبداع، وبعدين يبتدي ينزل العمر. اللي عمره كبير لا يضيق خلقه، ترى you can always enhance your creativity. إحنا شنو قررنا نسوي مع الإخوان في نقاط مشكورين مبدعين؟ قلنا نبي نسوي برنامج مدته 13 أسبوع يهدف إلى تعليم الأطفال من 6 سنوات إلى 12 سنة من أبناء الموظفين بالشركة as a pilot project. بندخل فيه الديزاين، برودكشن، تكستايلز، زراعة، شغلات ما لها علاقة بالتدريس التقليدي. احنا للحين قاعدين نمشي بالمشروع، صار لنا تقريبا 3 أسابيع، وبعد ما نخلص احنا قايسين مدى قدرة الطالب أو إبداع الطالب من قبل ما يدخل، وبعد ما يطلع راح نشوف إذا نجحنا نتمنى أن ناخذ هذا على مستوى الدولة. المرحلة الثانوية. المرحلة الثانوية دخلنا مع إنجاز ببرنامج اسمه برنامج الشركة. برنامج الشركة يدعم الطالب من الفكرة إلى الشركة، إلى لما تطلع شركة، وندخلهم بمسابقات على مستوى الكويت، وبعدين عربياً، والفايز فيهم نمول مشروعه ونحقق له حلمه. على مستوى الخريجين عندنا برنامج جنريشن زي. جنريشن زي برنامج يساعد أو يصنع لنا قياديين المستقبل لشركة زين. شنو الفكرة منه؟ الفكرة روتيشن في جميع الإدارات عندنا بالشركة لمدة سنة. كثير من الشركات تسوي هذا الشيء، احنا غيرنا فيه شوية. احنا بعد ما يدخلون إدارة أو إدارتين ويعرفون هذه الإدارة ويتمكنون منها، نطلعهم إلى رحلة ما لها أي علاقة بالعمل. يتسلقون جبال، يسوون ماراثون، يسوون لهم شيء بعيد عن جو العمل. ليش؟ لأن نبي نشجع أو نبني الثقة فيهم، نبيهم يطلعون من هذا الجو صفي ذهنهم، يستوعبون اللي خذوه ببساطة، we develop tenacity. يرجعون تخلص السنة، عادة الشركات تقعد مع الموظفين تقول لهم ننصحكم إذا بتدخلون الإدارة تسوون كذي وهذا. إحنا العكس، بعد سنة نقعد وياهم هم ينصحوننا. ليش؟ لأن نظرتهم تختلف عنا بالشركة. احنا انشغالاتنا اليومية عايشين هذا الجو، ما نشوف حوالينا، هم يدشون ويطلعون يدشون ويطلعون، تطلع براسهم أفكار يقولون ليش ما تسوون كذي؟ ليش ما تسوون كذي؟ Women Empowerment. أنا اليوم مستانس لأني رجل قاعد يتكلم عن المرأة، فما أعتبر بايس، أعتبر أنا ماني متحيز للنساء. طبعاً ليش حطيت أوبرا؟ لأن أوبرا الفترة اللي طافت قالت خطاب جميل ما يختلفون عليه اثنين. تكلمت عن حقوق المرأة، المساواة، كل الأمور هذه اللي كلنا متفقين عليها. وبعدها قالوا بتنزل انتخابات، هذا ما ندري صدق ولا لا، بس أنا أكد لكم ما لي نية تنزلون انتخابات. أنا بتكلم من الناحية العملية. الناحية العملية تقول إن الدول اللي فيها مساواة بين المرأة والرجل يزيد معدل أو الناتج القومي المحلي. والفرصة
للمساواة خلال، لو ننظر ل 2025 ممكن نضيف إلى الناتج القومي المحلي العالمي 12 تريليون دولار. وبنفس الوقت فاكتور الهابينس أو السعادة يزيد، ومثل ما قالت حصة مساع، إذا وجدت السعادة وجد الإبداع. خلينا نشوف على مستوى الشركات. على مستوى الشركات المساواة ولا الجندر إيكواليتي في العمل يزيد من الإنتاجية ويزيد من الإبداع، وله تأثير مباشر على صافي أرباح الشركة. شنو نبي أكثر من كذي؟ أوباما قال It's not just the right thing to do, it's the smart thing to do. شوفوا معاي إحنا بزين اليوم ويننا من الافرج العالمي. إحنا اليوم at 23%، الافرج العالمي 40. يبي لنا درب، بس مقارنة بالدول في المنطقة not bad. المحزن أن 67% من خريجين أو حملة الشهادات الجامعية في الكويت نساء. مو هذا المحزن، المحزن أنه مو هذا العدد اللي موجود في القطاع الخاص أو في العمل. قلنا أن بنحاول نعدل هذه الأرقام. سوينا إيفنت في زين، دعينا جميع النساء أو اللي موجودين بالشركة من موظفين وقياديين الرجال، وحطينا خطة. أول شيء سمعنا منهم ملاحظات، عرفنا فهمنا شنو اللي محتاجينه، حطينا خطة. خطتنا أن في 2020 يكون عدد النساء في المراكز القيادية 25%. احنا الحين at 14.5، نبي نرفعه إلى 25% كخطوة أولى. زين، شلون راح نحقق هذا الرقم؟ شلون نقدر نزيد؟ محتاجين نغير نظم اللوائح، محتاجين نعطي حسب طلب الأخوات في الشركة flexible hours، محتاجين نخليهم يشتغلون من البيت. تكلمنا عن الثورة الرابعة، التولز اللي موجودة هذه كلها نقدر نشتغل من البيت، ليش لا؟ نحاول نقلل الفروقات في الرواتب بينها وبين الرجل، نعطيها فرصة متساوية في الوظائف الفنية. بس عشان نغير بعض اللوائح والقوانين محتاجين قوانين جديدة، محتاجين نشرع، والتشريع هي من مجلس الأمة، ومجلس الأمة مع الأسف ما في إلا مرأة واحدة، من 50 عضو مرأة واحدة. اللوم منو؟ اللوم الحكومة؟ لا، ما اللوم الحكومة، اللوم نفسنا. اسمحوا لي ألومكم أنتوا بعد. مو معقولة ما في نساء كفاءة يوصلون المجلس، مو معقولة بنظل على تصويتنا التقليدي. مجاملات من غير ما أذكر شنو هي المجاملات. أنا ما أقول لازم المرأة تصوت حق مرأة، لا، أنا أقول صوتوا حق الأكفأ. بس أنا هني أعرف كثير من النساء وأدري أنهم كفاءة، وأتمنى بالانتخابات اللي جاية أشوفهم أعضاء في مجلس الأمة. well-being كلمة حاولت أحصل لها ترجمة بالعربي وجدت صعوبة صراحة، فقدرت أترجمها ب3 كلمات: الصحة، السعادة، والازدهار. خلينا نتكلم على الصحة. اليوم التقارير كلها تقول السمنة، الأمراض المزمنة كلها تؤدي إلى الاكتئاب، والاكتئاب بالنهاية
يقتل الإبداع. اشتغلنا على حملات توعوية في الشركة، فحص مبكر، فحص دوري، نشارك في ماراثونات، أي شيء صحي نحاول نساهم فيه. ممنوع التدخين، راح نغير ونزيد الهيلث اويرنس عندنا بالشركة. خلينا نطالع السعادة. السعادة تي من ذهن صافي. واليوم السؤال الكبير يقول is your mind full or are you mindful؟ mindful راسك متروس من هم الشغل، من التارجتس، من ضغوطات الدنيا كلها، لا يمكن تبدع. أما مايندفول ذهن صافي قمة الإبداع. بدينا بأن إحنا وينتروديوس يوغا حق الموظفين بالشركة. مثل ما قالت مساء حصة، السعادة هي من النفسية زينة. النفسية ساعات محتاجة طبيب نفسي. مو عيب الواحد يروح طبيب نفسي، مو عيب الواحد يشوف طبيب نفسي. الشركات الكبيرة العالمية كلها فيها أطباء نفسيين يساعدون الواحد يطلع من مشكلته. في صعوبات بالحياة تواجه الإنسان، فراح نطرح موضوع إنه يكون في استشارة نفسية لجميع موظفين الشركة. ازدهار. اليوم بيئة العمل ساعات تصير، أكون صريح معاكم، مملة. نفس المكتب، نفس الروتين. فقلنا نبي نغير الأجواء شوية. أخذنا مكان بالهيدكوارتر عندنا وغيرنا تصميمه بالكامل، خليناه مقر للعمل الجماعي. سميناه المقر للعمل الجماعي، هو كووركينج سبيس. راح يخلص خلال 6 أشهر إن شاء الله. الفكرة منه أصحاب الشركات اللي دعمناهم راح يكون مكتبهم الرئيسي هني، وراح نعطي فرصة لكل موظف عندنا بالشركة ساعة باليوم يروح هذا المكان يكمل شغله، ويصير عنده فرصة يجتمع مع أصحاب الأفكار المبدعين الناجحين ويتعلم من تجربتهم، وبالتالي ممكن هو يطلع بفكرة ويطبق. الفكرة تصميم بسيط، مو المكتب الرسمي اللي تشوفونه كل يوم. طبعاً اللي سوالنا تصميم الأخت فرح الحميضي، I think she's gonna be a speaker هني، واحدة من المصممات المبدعات صراحة. فأختصر ال4 نقاط اللي قلتها to enable الcreative culture، أو إذا واحد يبي فعلاً يمكن الإبداع يروح حق الابروتش هذا. keep it stupidly simple. كل شيء بساطة. أحسن applications ناجحة بسيطة. أحسن تصميم معماري بسيط. أي مشكلة معقدة بسطوها فتشوها تنحل. بتكلم على المسؤولية الاجتماعية والسوشيال امباكت. وايد قالوا شركات تسوي هذا الشيء عشان الماركتينج، عشان البراند اكويتي. هذا كلام غير صحيح. صحيح البراند اكويتي تزيد، صحيح في اندايركت ماركتينج للشركة، بس مو هذا الهدف. أنا أكد لكم إنه مو هذا الهدف. الهدف إن إحنا نحس إن عندنا مسؤولية فعلاً إن إحنا نعطي. مشكلة الوقت هذا ما عندنا ثقافة العطاء.
دائما السؤال شنو بتعطينا الحكومة؟ ليش ما يصير السؤال احنا شنو بنعطي البلد؟ ليش كله شنو بيعطونا؟ احنا شنو بنعطي؟ لازم نخلق ثقافة العطاء. زين، سوينا ايفنتس كثيرة، دخلنا بمواضيع الصحة، دعمنا بالصحة، التعليم، الثقافة، حتى على الدين. بدال ما ادش بالتفاصيل بسوي لكم فيديو بسيط ودي تشوفونه. سهلا سهلا لا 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 صعبا خالف ندك سلما سلما لا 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 حربا اقنع غيرك لينا لينا لا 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 غصبا اعبد ربك حبا حبا لا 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 رعبا كن في دين. Thank you. راح أختم بسؤال، بسألكم السؤال وما بيكم تجاوبونه الحين، اخذوا راحتكم بالجواب، أسبوع أسبوعين، لأن الإجابة السريعة ما راح تعطي نتيجة. السؤال يقول: ما هو سبب وجودك في الحياة؟ شنو سبب وجودنا إحنا في الحياة؟ راح أقول لكم قصة وأبيكم تربطونها بالسؤال. القصة تقول في ملك ما عنده عيال ويبي يورث الملكية وما عنده أحد. نادى المستشار وقال له: يا مستشار، أحتاج أورث الملكية حق أحد أفراد القرية، أبيك تعزمهم، تجيبهم عندي القصر وتوكلهم وتسوي لهم عزيمة ويستانسون، وبعدين لما تخلص راح نختار نشوف منو أفضل واحد يكون الملك من بعدي. راح دعاهم قال لهم: تعالوا، الملك يبي يختار الملك القادم. كلهم يو، استانسوا، كلوا، احتفلوا، خلصت العزيمة، ردوا بيوتهم. راح الملك قال حق المستشار: ما اخترنا الملك القادم. قال له: مع الأسف ما في ولا واحد فيهم يستاهل انه يكون ملك. كلهم يو، لهوا بالحفل وبالأكل
ونسوا السبب الأساسي اللي هم جايين له. وهذا واقعنا اليوم، كثير منا لاهي بأمور الدنيا وناسي السبب الأساسي لوجوده. أنا عن نفسي سألت نفسي هذا السؤال وجاوبته. ما راح أقول لكم الإجابة، بس أقدر أقول لكم جزء من الإجابة هو سبب وجودي اليوم هني بينكم. أحاول أوصل لكم رسالة إن لازم تعطون هذه البلد كثر ما تقدرون. شكراً. أعطيك إيه؟ أنا ما عندي سؤال بس بدي أقول شيء. Here. I went to UC Berkeley in California, I saw a very innovative kind of culture and environment هناك. وصراحة just hearing you talk and watching this, kudos to you. It's incredible. Like, I want to work at Zain now. It's such an amazing culture. It's so important to constantly emphasize, the importance of developing human capital and enabling people to further, not just helping people, but helping people to help others. And Absolutely. I think you're so impressive, and this company looks so impressive. Thank you so much. Thank you so much. Appreciate it. مرحبا. زين عالم جميل. كيف لما اوكي ثانك يو. زين عالم جميل. كيف لما تخلي حياة عملائكم وحياة الموظفين عالم جميل، بينعكس هذا على الشركة بزنس وايز وبراند اكويتي، وشو الامباكت اللي بيتركه كمان على المجتمع؟ شكرا. شنو السؤال عفوا؟ ما عم بقول زين عالم جميل. نعم. كيف لما خليتوا العالم أجمل، نعم، بالصحة، بالتعليم، بالمساعدة الآخرين، نعم، انعكس أو شو كان تأثيره على المجتمع أو على الدول الثمانية اللي أنتم بتغطوها، وبنفس الوقت على البراند اكويتي أو حتى على الجانب الاقتصادي الخاص بأعمال زين؟ شكرا. الحمد لله تأثيره كان جدا إيجابي. طبعا كثير من الانشيتيفز هذه صار لنا تقريبا سنة ونص أو سنتين قاعد نشتغل فيها، تاخذ وقت على ما نشوف الإمباكت مالها، ولكن دورنا بالمسؤولية الاجتماعية أعتقد واضح. والبراند اكويتي مثل ما تفضلتي أخذنا من أفضل الشركات على المنطقة من ناحية البراند اكويتي. بالنسبة للعملاء دائما الفيدباك يكون إيجابي، وبالعكس أعتقد اليوم عندنا ميزة عن باقي الشركات إن our customers are loyal to us. حتى ساعات لو يصير في حرق أسعار أو شغلة معينة، في جانب يخليهم يتمسكون فينا. وأعتقد إدراكهم إن إحنا فعلاً مؤمنين بالمسؤولية الاجتماعية والعطاء. السلام عليك أخوي بدر. في البداية حابة أشكرك على هي موجودة هني فوق. أشكرك على التوك اللي أعطيتنا إياها، ويعطيكم ألف عافية على الأعمال الجميلة جدا اللي تسوونها. الله يعافيك. عندي سؤال related to الانيشيتيف اللي مسوينه الحين حاليا، اللي هو قلت أظن 3 أسابيع فيه، اللي هو للكيدز و to enhance their creativity. 13 أسبوع. Exactly. تكلمت وقلت إنه في البداية you ran some tests على أساس تقدرون تقيسون بعد البرنامج هذا شو الإفكتس والإمباكت. ممكن بس تكلمنا شوية عن التستس اللي سويتوها؟ What are some of the ways you conducted these tests؟ لأن نحن نعرف إنه من أصعب الأشياء القياس الكرياتيفيتي، إنك تحط any indicators for them. طبعاً بنسمع نحن عن هذا بعدين أكثر، لكن إذا تقدر تكلمنا عن التستس هذه اللي you ran them. شوفي التست طبعاً مثل ما تفضلتي جداً صعبة، ولكن للأطفال تعطينهم مشاكل معينة وتشوفين طريقة حلهم للمشكلة. أفضل شيء للأطفال بالعمر هذا إنك تعطينهم مشكلة أو تعطينهم
دايركشن معين، بيسوون فكرة معينة، وهذا اللي الطريقة اللي قابلنا فيها الطلبة، نشوف منو اللي عنده القدرة إنه يبدع. ف the only test we did is إن أعطيناهم problems they solved it in a way وشفنا الطريقة اللي حلوها. نفس الطلبة هذيلا راح نعطيهم problems أخرى يحلونها، وراح نشوف طريقة الابروتش مالهم للحل. هني راح نقدر نعرف إذا فعلاً they're thinking out of the box ولا لا، لأن الحلول الأولى كانت نفس ما يشوفونها بكل مكان، they're framed بحل معين، ولكن بعد اللي سويناه نتأمل إنه يكون الحلول بطريقة مبتكرة خارج الصندوق. خلاص؟ تفضل. طيب الله يعطيك العافية. الله يعافيك. هي ملاحظة على سؤال، فأنا سأرتجلها وأنت تتعامل معها. طيب، زين واحدة من أهم الشركات في الاقتصاد العربي، في اقتصاد الشرق الأوسط، خصوصاً في قطاع الخدمات. الدعم اللي تقدموه لرواد الأعمال والجيل الناشئ دعم جميل جداً، بتوفير كثير من المسابقات اللي تتحمسهم، بتوفير بعض الأماكن والخدمات البسيطة. لكن شركة بحجم زين، أنا شخصياً as a technology entrepreneurs أتوقع أني أحتاج منها دور أهم بكثير نفتقده في المنطقة العربية: الأبحاث والإحصاءات والتجارب أو اللابس. هذه أهم ما سيدفع سواء بالاقتصاد أو بالمواطن العربي أو بالفرد أو ببيئة الأعمال بلا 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 إلى آخرها. شركة زي زين بهذا الحجم، بهذا السوق وبهذا الأداء العظيم الاقتصادي، ما يرضيني أبداً إنكم تعملوا خدمات ممكن أي جروب تطوعي بسيط يقدمها، ممكن أي شركة صغيرة تقدمها. وإحنا نتكلم الحين مو عن الخدمات العظيمة اللي تقدموها للانفايرمنت والموظفين الداخليين، نتكلم تحديداً في مجال الإيكونوميك والانتربرنورز. فأنا أتوقع من زين ومن الشركات الكبيرة الناجحة اللي تأخذ دعم حكومي ضخم جداً في العالم العربي بشكل مباشر وغير مباشر، إنها تخليني أنطلق أكثر من خلال استثمارها في المعرفة وفي الابتكارات وفي الاكتشافات وفي الاختراعات اللي حيخليني أقدر أنطلق أنا وغيري وننافس في السوق العالمي والمحلي. فهل في خطة، هل في توجه، ولا بس حنقعد نصفق لكم على كو وورك سبيسز وأشياء صغيرة زي كذا؟ يعطيك العافية. احنا بالبداية ما طلبنا حق أحد يصفق لنا، بس أنا برد عليك. أنا اللي شرحته هني تمكين الإبداع في العمل، ولكن لو أنت متابع زين فعلاً تعرف إن إحنا عندنا بروجكت زنك اللي هو لاب لجميع المبدعين والمبتكرين. إحنا ندعم سرداب لاب هني بالكويت، وشفنا إن في مجموعة شباب حاطين مجهود، ليش نروح نسوي شيء ننافس هذيل الشباب؟ دعمناهم وصرنا متحالفين معاهم، بل طلعنا مجموعة من الشباب من اللي هناك إلى برشلونة السنة اللي فاتت، وخليناهم يلتقون مع الخبراء العالميين. فاللابز موجودة عندنا، بروجكت زنك موجود في الأردن، اللاب الأساسي مالنا، واللي وده إنه يروح هناك إحنا مستعدين نرتب له. وسرداب لاب والأخوان مو مقصرين، مسوين شغل كبير. وإذا في عندك فكرة في بالك يا ريت تيجي عندنا الشركة، وإذا كانت تناسب الخطط اللي إحنا حاطينها مستعدين إن ندعمك إن شاء الله. نعم. احنا دورنا مو ابحاث، اللي عنده ابحاث احنا ندعم ابحاث، المفكرين يجونا ندعمهم. فاذا عندك بحث جيبه، اذا نحس انه هو يتناسب مع اللي احنا ندرسه مستعدين ان احنا ندعمه. حياك الله.